اهلا اهلا حبايبي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وكنتمنى يعجبكم المحتوى ديالي اللي تنشارك مع خوتي العزاز. هنايا خوتي، هنا كيف ما تيبان لكم غتكون كتبان لكم واحد شوية ديال الخضوريه فتها، يقدر 100% الشيفرون. بحال دوك الناس غرسوه تما كاينه، وغير اللي قلت الورادين ديالو باين، الوراق ديال زعما الوراق ديالو عفوا باينين بحال ديال الشيفرون عفوا. سمحوا لي كنغلط اخوتي العزاز. وكيف ما قلت لكم اخوتي، هنا دابا شوفوا لي المناظر، شوفوا لي ما شاء الله كلشي غزال. هنا دابا غادا عند الام ديالي وتوحشتها الصراحه، قلت ارا نمشي عندها. ايوا قلت غادا ندير لخوتي الفيديو باش يشوفوا الدنيا كيف ولات غزاله ما شاء الله. زعما اش غنقول لكم، واخا مازال الربيع ما بدا فيها، ويني شتي ملي كتبدا هاد الوقيته بالضبط ديال الربيع سبحان الله كتكون عروبيه غزاله ما شاء الله، والله الا كتكون فنه. ايوا الله يجيب لينا شي شتيوه، واخا الحمد لله راه ضربات الحمد لله يا ربي. هنا يا خوتي شوفوا لي المناظر، شوفوا لي الشجر هذا يا خوتي. هذا الشجر هذا اللي كيبان لكم كيقولوا ليه كريتوس. هذا يا البنات زوين الصراحه، زوين للطبخه تبخري به الدار، زوين للراس، زوين اي حاجة كديريها له زوينة والله الا فن. راه كاين اللي تيديروا حتى في اتاي، ماشي غير على وديت الراس ولا التبخر ديال الراس، لا راه كيدار حتى الاتاي. واللي فيه عاوتاني الرواح اللي فيه سخانه ولا شي حاجة بحال هكا كيديروه للراس، فهمتوا؟ والله الا ما شاء الله غزال. دابا ان شاء الله ندير لكم شي فيديو خاص بكريتوس. وهنا يا خوتي شوفوا مساكن الدراري تا هما دايرين الكو، دايرين ال terrain ديالهم الصغير والمتواضع اخوتي العزاز، تيلعبوا فيه وهما قلال. شوفوا لي الدوم عاوتاني هنا يا خوتي، اش غنقول لكم الصراحة، الدوم حتى هو ملي كتنوض فيه واحد، اش غنقول لكم، دايرة بحال التمر، كيقولوا ليها بالشلحه غاز، وبالعربيه كيقولوا ليه غاز، بالعربية على ما تنسمع تيقولوا ليه غاز. والصراحة واعر حتى هو فن، والله الا فن زوين للمعدة ملي كتاكليه حتى هو فن المعدة، والله الا بحال الا كتهضمي، بحال الا والله الا سبحان الله. شتي انا بعدا مني تناكلو، ملي كنكون جالسة ما عليا ما بيا، ملي تيكون واجد، ماشي زعما حيت هو ماشي ديما كيكون واجد، كيكون واجد غير في وقيته ديال الصيف. واش غنقول لكم الصراحة، والله الا كتكون معدتي ضاراني، الا كان عندي كناكلو وتمنيت سبحان الله كنولي بخير وعلى خير، والله الا فن الصراحة يا البنات. اللي سمعات هذا الفيديو هذا، سمعوني، اللي سمعت هذا الفيديو هذا تعرف راه هذاك اللي تيكون في الدم تيقولوا ليه غاز، زوين للمعدة. علاش انا اخوتي عاودت الهضرة؟ حيتاش هذا الفيديو هذا زوين الصراحة، ولا هاد اللقطة هذه اللي حطيت لكم فيها ديال غاز زوين المعدة. ايوا هادشي هو اللي كاين اخوتي. كنتمنى يعجبكم المحتوى ديالي، وكنتمنى تعجبكم العروبية، كنتمنى يعجبكم المناظر ديالنا هنا في العروبية. ولا الصراحة هاد الجو واعر، الجو ديال الشتا والله الا اش غنقول لكم، الدنيا غزاله. ايوا هنا دابا كيف ما قلت لكم غادا عند امي، واخا الصراحة راه مازال ما وصلات، انا راه سبقتها وهي مازال ما وصلات، راه كاينه في خميسات، وانا غادا دابا لعندها. دابا غادي نمشي نسبق اختي هي الاولى، غادي نمشي ندير عندها كاسكروت من بعد على ما توصل امي، وديك الساعة باش نتعرض ليها للدار. ايوا صافي اخوتي، وغادي نجلس عندها واحد شوية وان شاء الله عاد نرجع. وهذا الشيء هو اللي كاين اخوتي. وهانتوما شوفوا ليا اش غنقول لكم الصراحة، والله الا زوين هادشي. شوفوا الزيتون، شوفوا ليا ها حنا دابا وصلنا الواد، وراه كاين واحد البير هنايا، راه مسكين واحد الراجل شتو عاد دابا راه هو فين تيسقي، راجل كبير والله الا مسكين كبير وتيسقي. إيه واش غيدير مسكين، ما عنده ما يدير، تلقى دابا حتى هو ما كاينش اللي يسقيلو داكشي، علاش مشى مسكين تيسقي راسو. ايوا صافي هادشي هو اللي كاين. شوفوا اخوتي، شوفوا المناظر، شوفوا تبارك الله الدنيا غزاله. يلا اللي عجباتو العروبية ديالتنا يكتب لي في ال commentaire، صافي ما تنساوش تكتبوا لي في les commentaires، ديروا شي تعليقات زوينين. الا كان الفيديو زوين قولوها ليا، ما عجبكمش الدنيا هانيه قولوها ليا. هادشي هو اللي كاين اخوتي العزاز. ها نتوما شوفوا ليا الواد دابا، راه الواد فين لو سبحان الله، الواد ديما كيبقى خضر والله الا ما نعرف واش حيت تيشد البروديه ولا بعدا شي حاجة، تيبقى ديما خضر، الشجر فيه كلشي فيه سبحان الله تيبقى خضر. ايوا هانتوما خوتي شوفوا، كنتو في الصيف ملي كتدخلي وسط الواد وتشوفي الشجر، الريح ديالهم، واحد البروديه واحد البروديه، اش غنقول لكم، نعاود لكم اش، خلاص صافي، داكشي واعر الصراحه، والله الا داكشي واعر. ايوا صافي، هادشي هو اللي كاين. هانتوما دابا راه قربنا، ما بقى لينا والو، ان شاء الله نوصلوا. وها نتوما يا خوتي شوفوا ليا المناظر ديال العروبيه، كنتمنى يعجبكم هادشي. وها حنا وصلنا للقبور، الله يرحمهم الصراحه، منين دزت حداهم اللي كنت كنقرا، الله يرحمهم مساكن، الله يجعلهم من اهل الجنه. ها نتوما خوتي شوفوا ليا، شوفوا ليا، شوفوا الزعبول، شوفوا الزعبول كيف ولا الزعبول. ما كانش الصراحة عندنا الزعبول كداير، كون شفتوا تبارك الله حنا الزعبول كي داير عندنا، ومسكين حتى هو سبحان الله. صافي، اش غنقول لكم، مشاو الناس القدام وتبعهم حتى الزعبول. والله الا البركة القديمة مشات، الناس القدام مشات، والبركة ديالتهم حتى هي تبعاتهم. والله الا اش غنقول لكم الصراحه، كلشي مشى والله. شوفوا حتى الزيتون مشى. راه بكري ماشي بحال هكا كانت العروبيه، راه كانت الدنيا غزاله بكري. دابا كلشي تبدل، والله الا كلشي تبدل، بحال الناس بحال البلاد بحال كلشي، كلشي سبحان الله تبدل والله. بكري كانت الصراحة البركه، والله الا كانت البركة بكري، بحال دابا في هاد الوقيته بكري قال لك على ما تيعاودوا الناس الكبار، بحال هاد الوقيته دابا راه نايض الربيع. ايه وقت اليوم اش غنقول لكم بصراحه، قلت عفوا، والله الا دابا ما بقى هاد الدنيا الصراحة راه ماشي شي حاجه، ماشي راه حتى شي حاجة ما كدوم، راه بنادم غادي غلط فيها، والله الا غادي بنادم وهو غلط فيها والله. ايوا الله يهدينا وخلاص اخوتي، والله الله يهدينا. ها انتم دابا انا غادا، ما بقى لي دابا والو نوصل، صافي قربت نوصل للدار. واش غنقول لكم الصراحه، غادي نضربها واحد شوية على رجلي وغادي ندوز لكم واحد الهبطه، من بعد عاوتاني واحد العقبة حتى هي. ايوا الصراحة تنخمم في شكون اللي غادي يمشي على رجليه. هذا هو الجامع ديالنا. وهنا دابا وهنا يا خوتي هاني طالعه في هاد العقبة هادي، غادا عند الاخت ديالي، هاد غادي ندوز عند امي. ها انتم طلع محمد، طلع طلع حمزة، طلع حمزة، يلا ها هما الدراري. والله الا واحد العقبة النيت ديال بصح، كتخرجي منها حتى كيخرج لك العقل. ما نعرف واش دوزو من الحرت، والله ما فهمت منين ندوز. طلعوا طلعوا نخرجوا من هنا دغيا طلعوا، وحيت الحرت شوي باقي فازق، كنخشي رجلي كتهبط ليا شوية، واخا راه ماشي زعما فازقه، انما نافشه، ولكن بعدا واخا بحال ناشفة نامشه عفوا ناشفة شوية. ها نتوما وناري وناري وعقبة، واش من عقبه. يلا حمزة يلا، والله الا تلهت النيت. شوفوا محمد ولدي الكبير، هو محمد، محمد يا محمد، جا في هاد العطلة عندنا. شوف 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 بسالة، شوف بسالة كيجري على الكلب. شوف راه غير هاد الكلب سميتو ديال الصياده، كون كان ديال الاخر والله يا بابا تيعضو. ها نتوما يلا خليكم معايا نرتاح بعدا عاد نشرح لكم. الله يا ربي استغفر الله. البنات الجامع ها هو، راه شتو الجامع، وحق الله الا من تما راه جابني راجلي بالطوموبيل، حيت بعيدة الدار ديالي على ديال امي، انا في قبيلة اخرى امي في قبيلة اخرى، فهمتوا؟ وصلني حدا الجامع ونزلني، حيتاش الطريق شوية ما صالحاش. ولا دابا من ضربات الشاز كاع حمزة، قلت لكم اخوتي جيت من تما على رجلي حتى لهنايا والعقبه هاد البلاصة، شو منين طلعت. ها انتم الاجواء الصراحة فنا، كلشي ملي كتكون الربيع، ملي كيكون الربيع ما شاء الله كلشي تيحمق والله. اي والله يجيب لنا شي شتيوه يا ربي. يلا خليكم اخوتي، هذا هو الشكل النهائي ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تبعوني في القناة ديالي. ما تنساوش ديروا شي ليا شي تعليق زوين وشي لي like كيف ما قال حمزه، وشي اشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله يا ربي. وبسلامه عليكم اخوتي العزاز. بسم الله.